وبعد ما الباشا الكبير مات جه ابنه شاف العمارة وجاب ناس وضبوها بعد ما اتحرقت ومات كل الناس اللي فيها، وراح جاب كل أسرته بعد ما وضب العمارة قعدهم فيها. كان في واحد من أحفاده كان واقف جنب البلكونة ومش عارف ايه واقف وراه، لكنه اتلفت ولما شاف صرخ بعلو صوته ووقع من الدور السادس ومات. طيب هو شاف ايه؟ والله ما عارف اقولك شاف شبح ولا روح اتعذبت هنا ورجعت تنتقم، الله اعلم. الحكاية ايه؟ كنا في يوم من ايام ديسمبر 23، الجو كان برد وبقول لنفسي ياه ده الجو برد جدا. كنت بكلم نفسي وانا بفتح الشباك الصبح وبستعد عشان انزل شغلي، وقفت في المطبخ وعملت فنجان قهوة مظبوط وانا بسمع اغنية قديمة شوية للفنان وديع الصوف. المهم شربت القهوة ونزلت من البيت وركبت عربيتي واتحركت. فجأة وانا سرحان وسايق العربية مش واخد بالي بدأت العربية تبطأ مني شوية بشوية لحد ما وقفت خالص. نزلت من العربية وشفت فيها ايه، لكن ما فهمتش فيها اي حاجة. بصيت حواليا لقيت منطقة سكنية كبيرة في اولها وفي اخرها كده في عمارة باين عليها انها اتحرقت قبل كده بسبب كل السواد اللي على الحيطان بتاعتها. كنت بدور كده بعيني على حد في الشارع لحد ما لمحت واحد كان جاي ناحيتي وكان تقريبا من العشرينات في عمره، واتكلم وقال السلام عليكم، خير يا استاذ عندك مشكلة في العربية؟ قلت له الحقيقة العربية عطلت وبدور على حد يساعدني. قال لي تمام افتح لي العربية كده هبصلك عليها. فتحت له العربية وبص عليها وقال المشكلة مش صغيرة دي في البطارية بس ما تقلقش هتصرف ان شاء الله. وبعدين الراجل طلع تليفونه وكلم حد عشان يجي بالعربية بتاعته، من الواضح انه ميكانيكي، وبعد ما قفل معاه طلب مني اطمن والمشكلة هتتحل. فقلت له تمام. فبصيت له قلت له طب ممكن اسألك سؤال؟ قال لي اتفضل. قلت له هي ليه العمارة دي باين عليها انها اتحرقت عن بقية العمارات؟ الراجل بصلي كده واتلجلج في الكلام وقال استنى عليا شوية لحد ما ناخد عربيتك تتصلح وهحكي لك. واصر عليا اني اروح معاه، وفضلنا مستنيين شوية لحد ما جه واحد بعربيته ربط عربيتي في عربيته وخدها عشان يصلحها. وفي الوقت ده بصلي قال لي يلا بينا احنا هتحرك مع بعض. وفضلنا ماشيين مسافة شارع كده وخبط على الباب وفتحت ست تقريبا من سنه، قال لها معايا ضيف حضر الغدا بسرعة، دخلني أوضة الضيوف وقال لي لحظات والأكل هيكون جاهز. كنت قاعد محرج شوية لحد ما اتكلمت وقلت له طيب مش هتحكي لي عن العمارة دي ولا ايه؟ قال لي شكلك فضولي عشان عايز تعرف، بس صدقني انا ما كنتش عايز اتكلم في الموضوع ده اصله فات عليه سنين، براحتك. رديت قلت له انا مش هضغط عليك، لو عايز تحكي اتفضل ولو مش عايز براحتك. قال لي لا هحكي لك، يمكن اللي هحكيه دلوقتي ده انا ما كنتش مصدقه لو اتحكالي، بس انا شفت ده بعيني ومتأكد انك مش هتصدق انت كمان. قلت له لا هصدقك احكي وانا سامعك. قال لي جزاء من جنس العمل. قلت له ازاي؟ قال لي بس قبل ما اقولك عاوز اسألك انت مؤمن بوجود الجن والعفاريت والعالم ده؟ قلت له طبعا دي حاجة ذكرت في كتاب ربنا. قال لي يبقى هبدأ احكي لك وركز معايا. بدأ يحكي وبدأ يقول انه سنة 2010 في الوقت ده كنا عايشين في امان، ما كانش فيه مشاكل ولا وجع دماغ، كل واحد فينا بينزل الصبح متعيش ويرجع اخر النهار مهدود. العمارة ما كانتش كتير وقتها، كانوا 8 عماير بس، كل عمارة ليها حارس، والدنيا كانت ماشية تمام لحد ما بدأت الحدوتة. اليوم ده محدش ينساه حتى لو كنت صغير وقتها. يومها جت عربية من العربيات الفخمة اللي بيركبها المشاهير والناس التقيلة، ونزل من جنب سواق واحد طول بعرض، نزل يجري وفتح الباب اللي ورا عشان ينزل من العربية واحد لابس بدلة شيك جدا، كان في بداية ال50 من عمره وباين عليه الهيبة. كان واقف قدام الأرض اللي جنبنا وبيشاور بإيده على الأرض وهو مبتسم، وبعدها ركب عربيته واتحرك. ساعتها الحارس بتاع العمارة بتاعنا الله يرحمه اتكلم وقال للناس في الشارع اكيد ده البيه اللي هياخد الارض اللي جنبنا عشان يعمل عليها فندق. رد عليه والدي وقتها وقال له فندق؟ فندق ايه ده اللي هيفتحه هنا؟ قال له فندق عادي. ايه ما تعرفش يعني ايه فندق؟ ابويا قال له لا عارف بس اشمعنى هنا بالتحديد؟ رد عليه وقال له مش عارف والله هو ادرى. خلص الحوار ده وعلى بالليل لقينا عوض اللي المفروض هو صاحب الارض راجع الشارع
ووشه وارم من الضرب، كان بيعيط زي العيال الصغيرة. كل الناس كانت بتبصله بفضول وبيسأله هو ايه اللي جراله ده، لحد ما والدي وقف في الشارع وسأله مالك يا عوض، وايه اللي عمل فيك كده؟ قاله ماليش، انا كويس مفيش حاجة. ابويا قاله كويس ازاي، ده انت وشك وارم من الضرب، قولي مين اللي عمل فيك كده. قاله لما تعرف هتعمل ايه، هتروح تجيب لي حقي ولا حد في الناس دي هيتحرك؟ رد ابويا قاله اكيد يا ابني نجيب لك حقك، احنا مش بس جيران، احنا اهل وحبايب. رد على ابويا قاله محدش هيقدر عليهم، دول عندهم جبروت وسلطة يمحونا من وش الارض، شايف اللي في وشي ده بس عشان قلت لهم لا مش هبيع الارض، تخيل بقى لو رحت تتخانق معاهم. سيبني يا عم ابوس ايدك، سيبني ارجع بيتي ارتاح شوية من اللي شفته. والدي كان عاجز عن الرد، اصله هيقول ايه بعد ما فهم وعرف اللي فيها، بس الموضوع يا ريته كان وقف على كده، لا دي كانت مجرد بداية للي جاي. فات اسبوع على موضوع عوض وكل واحد انشغل في حاله، لكن في يوم لقينا نفس العربية جت من تاني، بس المرة دي وقفت قدام عمارتنا، ونفس البيه نزل منها، ونفس الشياكة والأناقة اللي تشبه رجال الأعمال، واتكلم وقال هو في حد هنا مسؤول أتكلم معاه؟ في الوقت ده رد عليه والدي وقال له مفيش حد هنا مسؤول عن حد، كلنا مسؤولين عن بعض، احنا هنا جيران وأهل. رد عليه قال له عظيم عظيم جدا، طيب أنا عايز ناس كبيرة زي حضرتك كده أقعد معاهم عشان أقول اللي عندي. أبويا قال له هو حضرتك عاوز إيه بالظبط؟ اتفضل عندي هنا وانا هكلم الناس الكبيرة من الجيران عشان تيجي ونتكلم. قال الراجل ده العمارة بتاعتنا، ووالدي كلم الناس عشان تيجي، وفعلا خرج من كل عمارة واحد يعني عشان يسمع كلام الراجل ده وينقله للعمارة التابعة ليه. وعندنا في البيت في أوضة الضيوف كان قاعد والدي والراجل ده وسبع رجالة من الجيران، وهنا اتكلم الراجل وقال أنا اسمي إبراهيم السيوفي، راجل أعمال مصري وصاحب الأرض اللي جنبكوا دي يا رجالة. في الحقيقة أنا جاي أعرض عليكم عرض ما يترفضش، أنا ناوي أبني فندق هنا، محتاج مساحة كبيرة جدا عشان الموضوع ده هيتم، وعشان الأرض اللي أنا اشتريتها مش كافية، فأنا عاوز أشتري الأرض دي بالعماير اللي عليها، وهدي كل واحد يسيب شقته 2 مليون جنيه، ده مبلغ كبير يعيش كل واحد منكم ملك، هيشتري شقة في أي مكان وهيبقى معاه فلوس كتير برضه. والدي بص الرجالة اللي كانوا بيبصوا لبعض بذهول من المبلغ المعروض على كل شخص، وهنا اتكلم واحد من الرجالة الموجودين وقال بس أنا عندي سؤال يا بيه، اشمعنى عاوز تعمل هنا فندق، ليه مش في مكان تاني؟ قال له عشان أنا شايف المكان هنا حي وجميل وهينفع جدا للمشروع بتاعي. رد والدي عليه وقال له طيب يا إبراهيم بيه، حضرتك هتدينا فرصة نفكر وهنرد عليك إن شاء الله خلال يومين. الراجل قال تمام يا رجالة، الكارت بتاعي أهو منتظر الرد. خرج الراجل من البيت وساب والدي وسبع رجالة في حيرة يا ترى يوافقوا ولا لأ. والدي في اليوم ده فضل يتناقش مع الجيران عشان يشوفوا هيردوا عليه ويقولوا ايه، وفي الآخر كل واحد قال هيشوف رأي الناس اللي ساكنة في العمارة بتاعته أو التابعة ليه. وبعد ساعات كان الرد، الناس كلهم وافقوا ما عدا العمارة رقم 8، وده لأنهم كانوا عيلة كاملة عايشين كلهم في نفس العمارة، كل واحد ساكن في شقة. رفضوا رفض قاطع وقالوا إن ده مستحيل يحصل وإن مصالحهم كلها هنا ومستحيل يمشوا. حاول والدي يقنعهم إن دي فرصة ومش هتتعوض، لكنهم كانوا مصممين على رأيهم، مش هنمشي يعني مش هنمشي. يومين عدوا ووالدي كلم الراجل وبلغه الرد، بس كان رد الراجل إن هيجي الساعة 8 عشان يقعد مع أصحاب العمارة ويشوفوا طلباتهم. وفعلا على بالليل وصل البيه قدام العمارة بتاعتنا ودخل بيتنا من تاني، بس المرة دي كان وجود صاحب العمارة رقم 8 ووالدي بس. وهنا اتكلم إبراهيم بيه موجه كلامه لصاحب العمارة وقال له إيه يا أستاذ، ممكن أعرف من حضرتك سبب رفض العرض؟ قال له بص يا بيه، إحنا عمارتنا مختلفة شوية عن أي عمارة عشان كل اللي فيها أهلي وعيلتي وكلهم رفضوا كلامك وقالوا مش هينفع. قال له طب إيه السبب؟ في سبب واضح يعني؟ قال له والله يا بيه إحنا مصالحنا كلها هنا في المنطقة دي وما ينفعش نسيبها لأي سبب من الأسباب. رد البيه وقال له طب دلوقتي كل واحد منكم هياخد 2 مليون جنيه
والشقة النهاردة ب400,000، يعني هتبقى مع كل واحد مبلغ وقدره يخليك تعيش ملك. قال له والله يا بيه احنا مش عاوزين ملايين، احنا ناس راضية بحالها، وعلى رأي المثل بين البيع والشاري يفتح الله. ظهرت على البيه ملامح غضب وقال له طيب ايه رأيك، هتبيع ورجلك فوق رقبتك؟ فرد صاحب العمارة قال له نعم، حضرتك بتهددني وبتقولي هبيع غصب عني، طب مش بايع وتفضل مع السلامة. البيع عليه وقال له انت كمان بتطردني، انت عارف بتقول ايه، واعي لكلامك. رد صاحب العمارة وقال له يعني بتهددني ومش عاجبك، يا بجحتك يا اخي اتفضل اطلع برا وما نشوفش وشك هنا تاني. والدي ما كانش مرتاح للراجل الكبير ده، وكان خايف يحصل لصاحب العمارة زي ما حصل في عوض صاحب الأرض. وبعد يومين بالتحديد كان في المنطقة عندنا ناس كتير شكلهم كده مهندسين، كانوا بياخدوا مقاسات وبيكتبوا ملاحظات، بس محدش سألهم في ايه، كانوا عارفين انهم تبع الراجل الكبير او تبع البيه. وبعد فترة مش كبيرة جه واحد كده لابس بدلة وماسك شنطة وعرفنا بنفسه على انه محامي الراجل الكبير وعاوز يقابل صاحب البيت. محدش كان فاهم المحامي ده عايز ايه، بس الناس شاورتله على العمارة، وهم 10 دقايق من دخوله وسمعنا صوت صاحب العمارة بيزعق وبيقول مش هبيع. قلت مش هبيع، انتوا ايه مش بتفهموا؟ اطلع برا وما تجيش هنا تاني وقول للبيه احنا مش بنتهدد. المحامي خرج من جوه وكان شكله متبهدل جدا ومشي من غير ولا كلمة، لكن اللي حصل بعد كده ما كانش سهل. اللي حصل كان خراب خراب على الكل. فات شهر ونص بالتحديد، في يوم 20 يناير 2011 كان وقتها والدي وباقي الجيران اللي وقفوا على البيع بيجهزوا حاجتهم عشان يسيبوا شققهم، وفي نص الليل الكل صحي على صوت صراخ عالي جدا. نزلنا نجري من العماير على منظر رهيب، عمارة الراجل اللي موافقش او عمارة 8 كانت بتتحرق كلها، النار ماسكة فيها من اكبر حتة لاصغر حتة. جرينا نعبي مية وكلنا بنحاول نطفي الحريق الرهيب ده، وسامعين صراخهم كل اهل العمارة رقم 8. للأسف على ما طفينا الحريق كانوا ماتوا كلهم، صاحب العمارة وأهله، وخدوهم على الإسعاف. بعد ما خرجوهم من العمارة جثث متفحمة. المنظر كان صعب جدا وغير محتمل، وكل واحد بدأ يحلل أسباب الحريق، إلا والدي كان عارف إن صاحب العمارة وأهله اتقتلوا، وإن اللي حصل ده كان بفعل فاعل. الشرطة كانت في كل مكان وجات لجان حكومية عشان تعرف سبب الحريق ده كان إيه، والنتيجة متوقعة طبعا، ماس كهربا هو اللي عمل كده. الكل كان مصدق الكلام ده إلا والدي، وكان عارف إن ده مجرد كلام عشان القصة تتقفل. كل الناس كانت حزينة ومحدش كان مصدق اللي حصل. في وسط ده كله واللي احنا فيه حصلت في مصر هوجة كبيرة، وكانت أحداث 25 يناير 2011. وقتها لاحظنا إن البيه اختفى وما ظهرش تاني. طبعا اللي جه في بالنا وقتها انه مستخبي وخايف على نفسه من الهوجة دي، واكيد لما الدنيا تهدى هيظهر من تاني. بس شوف، كل اللي حكيته ده كوم واللي جاي ده كوم تاني، عشان اللي جاي بدأ معايا انا مش مع والدي. مرت شهور على الاحداث الصعبة اللي مرت بيها البلد، وفي يوم خرجت من الشباك اشم شوية هوا. انا كنت صغير وقتها وكان عندي بتاع 14 سنة، بس كنت واعي لكل حاجة كانت بتحصل حواليا. الساعة كانت 2 بعد نص، لمحت في شباك من شبابيك العمارة المحروقة ست واقفة. اترعبت ورجعت لورا، لكن الفضول رجعني ابص تاني، والمرة دي ملقتش حاجة. بس وانا بقفل الشباك عشان اروح انام سمعت صرخة عالية. رجعت فتحت الشباك مرة تانية، والمرة دي شفت صاحب البيت وهو بيتحرق. قفلت الشباك بسرعة وانا باخد نفسي بالعافية، وجريت على السرير بسرعة، كنت خايف وبترعش. اتغطيت كويس ونمت وحلمت حلم غريب. حلمت اني واقف في شقة صاحب العمارة مع ابنه، وكنا بنلعب في الصالة، واللي حصل قدامي كان صعب. الباب خبط، أم والده قام وفتح الباب عشان يلاقي في وشه ناس ضخمة لابسين بدل هجموا عليهم كلهم بسرعة وتحت تهديد السلاح إن اللي يصرخ هيضرب بالرصاص. كتفوهم كلهم وبدأوا يرشوا في كل حتة حاجة زي البنزين. كانوا بيفضوا جراكن في كل ركن من البيت، كانوا مش قادرين يصرخوا بسبب اللزق اللي على بقهم. وفي كل لحظة
وفي لحظة اترمى عود كبريت على الأرض وسط دموع وصراخ مكتوم. البيت بقى قطعة من جهنم في لحظة، وصحيت من النوم وانا تعبان من اللي شفته. كنت بعيط من اللي شفته امبارح. دخل عليا والدي وانا بعيط وسألني بتعيط ليه. حكيت له كل حاجة شفتها امبارح، بس والدي رغم انه بان عليه الحزن لكنه طبطب عليا واخدني في حضنه وهو بيقول لي متزعلش يا ابني، اكيد ربك هينتقم من اللي عمل كده اشد انتقام في الدنيا قبل الاخرة. بصيت لوالدي وانا لسه بعيط وقلت له هو انا هفضل اشوفهم على طول يا بابا؟ قال لي لا يا حبيبي، مش هتشوفهم كل يوم، ما تخافش مش هيحصل تاني. سابني في اليوم ده ولقيته خرج من البيت، والغريبة انه راح على العمارة المحروقة ودخلها. ما كنتش فاهم، بس هو مطولش جوه، خرج ووشه اصفر. كنت اول مرة اشوف والدي في الحالة دي. رجع على البيت، ولما والدتي سألته مالك فيك ايه رد قال لها من شوية ابنك حكالي انه شاف حلم غريب كان فيه صاحب العمارة المحروقة وعيلته، وانه شاف اللي حصل فيهم ساعتها. فكرت تفكيرين، الاول ان دي خيالات طفل صغير، والتاني انها رسالة بس ليا انا مش لابني. وعشان كده رحت العمارة، ولما رحت شقة صاحب العمارة شفته واقف قدامي وبيطلب مني اجيب له حقه وابلغ عن اللي عمل كده. انا مش مصدق اني شفته، بس ده اللي حصل. ردت امي عليه قالت له طب ناوي تعمل ايه؟ قال لها انا عايز اجيب حقه، بس هستنى ظروف البلد تستقر الاول عشان اقدر ابلغ، وبعدها اقدر اقول ان الامور هديت شوية. ما كنتش بشوف حاجة ولا احلام غريبة لحد ما في يوم جت نفس العربية بتاعت الراجل الكبير. وقتها الناس كلها كانت واقفة على رجليها ومش عارفين هو راجع تاني ليه. لكن اللي نزل من العربية وقتها كان شاب صغير، وقرب من الناس وقال مساء الخير يا جماعة، ايه الاخبار؟ قالوا له اهلا. قال لهم انا هشام ابن البيه الكبير. انا عارف انكم عارفين مين هو، ولكن والدي للأسف توفاه الله، اتصاب بمرض نادر وتوفى من أسبوع، وأنا على علم بكل حاجة اتفق عليها والدي معاكوا قبل ما يتوفى، ودلوقتي أنا جاي عشان أجدد الاتفاق ده. تاخدوا الفلوس وتسيبوا العماير عشان نبدأ شغلنا. وهنا رد عليه والدي وقال له لا يا بيه، انسى الكلام ده، خلاص محدش فينا هيبيع، احنا رجعنا في كلامنا. قال له طب ممكن اعرف السبب؟ ايه اللي اتغير عشان ترجعوا في كلامكم؟ قال له مفيش سبب، احنا احرار محدش فينا هيبيعه، وما تنساش ان الامور في البلد دلوقتي مشدودة، يعني مش هتقدر تعمل حاجة. قال له اعمل ايه؟ حاجة زي ايه؟ ابويا رد عليه وقال له ما تلفش وتدور عليا يا بيه، انت عارف كل حاجة عملها والدك من الحاجات دي، انه حرق الناس اللي هنا في العمارة ده عشان رفضوا العرض. رد عليه وقال له انت مجنون صح؟ انت ازاي تتهم والدي باتهام زي ده؟ انت متعرفش احنا ممكن نعمل فيك ايه؟ رد والدي قال له هتعملوا ايه يعني؟ هتقتلونا كلنا يعني؟ اعملوا اللي تعملوه. ضربوا الاعور على عينه، احنا كده خسرانين ومش خايفين منك، واللي عندك اعمله. ركب العربية ومشي، بمجرد ما مشي والدي بص للناس اللي كانت واقفة وبتشوف الحوار اللي داير وقال لهم اسمعوني يا ناس، احنا طول عمرنا جيران واهل وحبايب واقرب ناس لبعض، واقفين في ظهر بعض، ولازم النهاردة تعرفوا ان الراجل اللي مات وعيلته ما ماتوش بسبب مس كهربا زي ما قالوا البهوات، لأ، هو مات هو وعيلته اتقتلوا على يد الراجل، اتقتلوا عشان قالوا لأ مش هنبيع، وعوض اتضرب وتهان عشان قال مش هبيع. دول هم الرجالة اللي عندها كرامة، اللي وقفت في وش الظلم وقالت لأ، واحنا كمان لازم نقول لأ، احنا مش هنبيع مش هنبيع. رد واحد من الناس على والدي وقال له طيب وافترض رفضنا نبيع، هم هيسيبونا في حالنا؟ قال له والدي هيعملوا ايه يعني؟ هيقتلونا، كل الناس دي مش هتقدر، وبعدين دلوقتي الوضع اتغير، خلينا ايد واحدة على الاقل عشان الراجل اللي مات هو وعيلته، الناس دول قتلوهم من غير رحمة. الناس بدأت تقتنع وتصدق كلام والدي، وقالوا خلاص مش هنبيع ومش هنسمح لحد يأذينا بسوء، احنا ايد واحدة من دلوقتي. لكن بعد يومين رجع الراجل ده، ان الراجل الكبير تاني، وبدأوا يرمموا العمارة المحروقة. كان جايب ناس شغالة بإيدها وأسنانها عشان تسلم العمارة دي في أقرب وقت. وأثناء ما هو واقف بيتابع الشغل راح له والدي وبعض الناس من بلدنا، واتكلم والدي وقال ممكن نعرف ايه اللي رجعك تاني؟
قال له راجع ارمم العمارة بتاعتي. قال له بتاعتك ازاي؟ عدم المؤاخذة يعني. قال له بتاعتي ومعايا ما يثبت ده، ومش كده وبس، في ناس من عيلتي كمان هتسكن فيها. رد والدي قال له كمان طيب كويس، بس ده اخرك يا بيه، لكن مش هتعرف تعمل حاجة تاني صدقني. قال له تعجبني ثقتك في نفسك، بس للأسف مش هتدوم كتير. وهما بيتكلموا لقيوا العامل اللي واقف فوق السقالة بيقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ووقع من فوق السقالة على الأرض مات. العامل ده اللي شاف حاجة صعبة قبل ما يموت، ومن الواضح إنه صاحب العمارة مش هيسيب حقه حتى لو كان ميت. الإسعاف جت وأخدت الراجل اللي مات، وابن البيه بكل جحود قال للعمال ايه هتقفوا تتفرجوا؟ يلا كل واحد فيكم على شغله، واللي حصل ده كأنه ما حصلش. ما سمعتش سيرة العمال، كانوا ناس غلابة على باب الله، ناس مغلوبة على أمرها، وفعلا رجعوا العمارة وكملوا شغلهم. وفي ظروف أسبوع العمارة كانت جاهزة، كانت أحلى عمارة من حيث الشكل. الراجل ده صرف عليها كتير عشان تطلع بالجمال ده. وبعدها بيوم واحد كان جايب ناس من عيلته وقعدهم في العمارة، وأخدها خلاص بوضع اليد حتى لو مفيش عقد. ولو كان والدي بلغ إنه حكموا سيبقى الوضع على ما هو عليه، وقلنا خلاص هم هيقعدوا في العمارة وكل واحد هيبقى في حاله. لكن اللي حصل كان غير متوقع. أنا فاكر اليوم ده كويس، كانت الساعة 3 الفجر. قلقت وقمت من النوم من غير سبب. قمت عشان أدخل الحمام، لقيت والدي صاحي وبيقرأ القرآن. دخلت الحمام وخلصت ولسه هكلم والدي سمعنا صوت صرخات، كانت صرخات عالية جدا. والدي طلع يبص من الشباك، لقي في ست طالعة وبتقول الحقوني الحقوني هيموتني. سألت والدي وقلت له هو في ايه؟ الست دي بتصرخ ليه؟ من قال لي ملناش دعوة يا ابني، يمكن متخانقة مع حد من اهلها. طيب انا قلت له طيب انا هدخل اكمل نوم، ودخلت اوضتي عشان اكمل نومي. حطيت راسي على المخدة ونمت. والتاني مرة اشوف حلم، شفت نفسي في شقة صاحب البيت، بس المرة دي كانت متغيرة، واللي موجودين فيها مش صاحب البيت وعيلته، لا دول الجيران الجداد. لقيت واحدة ست قاعدة في الصالة، بيتهيألي انها نفس الست اللي كانت بتصرخ من شوية. وفجأة في صوت طلع من الحمام كأن في حاجة وقعت او اتكسرت. قامت الست من مكانها وراحت ناحية الحمام عشان تشوف في ايه. وبمجرد ما فتحت الحمام رجعت لورا وهي بتستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. ظهرت ست او هيكل عظمي لست عظمها اسود محروق، كانت بتقرب من الست دي اللي جريت على الشباك وفضلت تصوت عشان حد يلحقها. ده المشهد اللي شفناه انا ووالدي من الشباك. لكن بمجرد ما الست اتلفتت وشافت الهيكل ده واقف في وشها مستحملتش، مسكت قلبها وهي مبرقة ووقعت على الأرض وماتت. صحيت من النوم على صوت دوشة تحت في الشارع، وصوت عربية الإسعاف كان بيدوي في الشارع. ونزلت الشارع ووالدي كان تحت، وسمعت بنته واقفة عند عربية الإسعاف بتتكلم في التليفون وهي بتعيط وبتقوله أيوة تعالى جدتك ماتت، تعالى خدنا من هنا، المكان ده مش طبيعي، في حاجة غلط، كنا بنشوف حاجات وحشة هنا، أرجوك تعالى خدنا من هنا. رجالة الإسعاف كانوا مخرجين جثة في كيس بلاستيك، وشفت وشها هي نفس الست اللي كانت بتصوت واللي شفتها في الحلم. وبصيت لوالدي وقلت له أنا شفتها ماتت إزاي؟ بس هو بصلي وابتسم كأنه عارف إن ده كان هيحصل. كام يوم على الحادث ده وبدأت الدنيا تهدى وترجع لطبيعتها، لكن واضح إنها كانت مجرد هدنة. كان فات 5 أيام من موت الست دي، وشوفنا شاب كان واقف في البلكونة وبيقول أنا مش عارف طوعناه وجينا هنا ليه على هنا. كان بيتكلم، ده كان أيمن اللي كان واقف في البلكونة ومش عارف ايه واقف وراه، لكنه اتلفت ولما شاف صرخ بعلو صوته ووقع من الدور السادس ومات. طيب هو شاف ايه؟ والله ما عارف اقولك، شاف شبح ولا روح اتعذبت هنا ورجعت تنتقم. سألته طب انت المرة دي ما شفتش حاجة؟ قال لي لأ ما شفتش حاجة، بس التاني مرة المشهد بيتكرر للإسعاف وناس منهم بيكلموه البيه عشان يجي ياخدهم من هنا وانهم مش قادرين يقعدوا. لكن في اليوم ده بالليل حصلت اكتر حاجة مرعبة شفناها في حياتنا. يومها الكل صاحي على صوت صريخ وزعيق من اهل العمارة. لما فتحنا الشبابيك لقينا اهل البيه نازلين يجروا من العمارة وبيقولوا البنت اتلبست وقتها. كنت واقف في الشباك بس شفتها
نفس البنت اللي كانت واقفة عند عربية الإسعاف بتكلمه. عينيها كانت بيضة تماما وبتتحرك على ايديها ورجلها زي الحيوانات. كنت شايف ده من الشباك بسبب قرب البلكونة بتاعتنا منهم. وفي الوقت ده وصل البيه لقى أهله كلهم واقفين في الشارع. قالهم واقفين كده ليه؟ ما تخافوش، مفيش حاجة هتحصل لكم، تعالوا معايا. أخدهم ودخل العمارة وسط توسلات منهم إنهم يمشوا ويرجعوا بيتهم القديم، لكن هو كان مصمم إنهم لازم يقعدوا في العمارة. وفعلا طلعوا العمارة معاه. هو أول ما شاف المنظر ده قدامه البنت وعينيها البيضة تراجع لورا وهو بيقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ردت عليه البنت بصوت مش صوتها وقالت له بتستعيذ بالله مني يا بيه؟ بعد كل اللي عملتوه شايفين نفسكم ملايكة واحنا شياطين؟ قال له انت مين وعايز ايه مني؟ قال له انا كنت مستني اللحظة دي يا بيه، اللحظة اللي انت هتدخل فيها العمارة دي عشان اعمل فيك زي ما عملته فينا. قال له عملنا ايه؟ احنا ما عملناش حاجة. قال له لا عملته، حرقتوا عيلة بأكملها عشان بس رفضنا طلبكم، عشان رفضنا نسيب المكان حرقتوه باللي فيه، حتى ما رحمتوش العيال الصغيرة وانتوا شايفينهم بيتحرقوا قدام عينيكم. قال له انا ماليش دعوة، انا ما عملتش حاجة، بابا هو اللي عمل كل حاجة. قال له لا يا بيه، انت كنت صاحب الفكرة والتنفيذ، انت اللي اقترحت على ابوك يقتلنا وكأننا حشرات ملهمش تمن. ولا مش كده؟ وكمان مش كده وبس، ده انت كنت ناوي تقتل كل الناس دي عشان رجعوا في كلامهم ومش هيبيعوا. رد البيع عليه وقال له خلاص انا مش هعمل حاجة، انا هاخدهم ونمشي من المكان ده، والله ما هنعمل حاجة. قال له خلاص يا بيه فات الأوان، انت دلوقتي هتدوق بس جزاء من جنس العمل. وفي لحظة نار بدأت تمسك في كل حتة في الشقة، في الأبواب والشبابيك والبلكونات اتقفلوا، وكل اللي كنا سامعينه مجرد صرخات. البيه وعيلته هم بيتحرقوا، النار بتاكل في لحمهم. النار فضلت ماسكة في العمارة يوم كامل، حولت الجثث لرماد اسود وبس. ومن يومها وهي موجودة، لا جه أمر بهدها ولا حد عنده الشجاعة إنه يقرب منها. رديت عليه وقلت له فعلا قصة غريبة جدا، وفعلا ربنا ما بيسيبش حق مظلوم. ولو كنتوا وصلتوا معانا لحد هنا نتمنى منكم تعملوا لنا لايك وشير واشتراك للقناة. شكرا لكل متابعينا، ونتمنى ان يكون القصص اللي بنقدمها او المحتوى اللي بنقدمه ينال اعجابكم. شكرا للجميع.